في البداية كده بنشوف نيزك وهو بيقع على الأرض، وواحد من العلماء هنا بيلاقيه، بس نيزك ده بقى بيكون غريب جدا وعنده خواص مش طبيعية، وبعدها العالم ده اتقتل والحجر اختفى. بعد كده النيزك ده بيقع في ايد راجل غني اسمه اريون، عايز يحفر بير عميق يوصل بيه لقلب الارض بمساعدة النيزك اللي اتسمى سبارك. بس لما الحفار وصل للعمق المطلوب حصلت حادثة، والمكان كله ساعتها انفجر وماتت ناس كتير، واللي عاش منهم هو اريون وشوية من رجالته اللي بياخدوا بعد كده الحجر معاهم. وبنشوف هنا ان سبارك بعت اشارة للفضاء الخارجي. نروح بعد كده لشاب فلاح اسمه تامي، عايش حياة بسيطة جدا في قرية ومعروف بطيبته اللي بنتأكد منها هنا لما بيشوف فيل صغير واقع في حفرة وأهله مش عارفين يوصلوا له، وساعتها هو بيروح ينقذه. وفي يوم من الأيام في بنت اسمها تارا جت من المدينة لقريته علشان عايزة تعمل محاضرة عن الفضاء، وهي هنا بتطلب من تامي إنه يمثل ويعمل وضع معين علشان يخلي الناس تعرف كوكب أوراين الموجود في الفضاء. وبنشوف هنا تامي وهو بيقع في حبها من النظرة الأولى. وتاني يوم مزرعة تامي اتعرضت لهجوم من سرب الجراد ودمروا المحصول بالكامل، وتامي كده خسر كل حاجة، فبيسيب القرية وبيروح المدينة علشان يشتغل ويكسب شوية فلوس. وهنا بنشوف سفينة فضائية وهي بتقرب من الأرض، وبنشوف هنا العالم أريون وهو بيعمل اجتماع، وبيتكلموا عن المنجم الجديد اللي هيوصلهم لمركز الأرض علشان في غاز هناك هيساعدهم إنهم ينتجوا نوع جديد من الطاقة. وأريون بعدها بيعرض عليهم الحجر سبارك اللي هيخليهم يحققوا اللي محدش على الأرض عمله قبل كده، وعلشان يمنعوا سقوط ضحايا تاني من البشر بيعرض عليهم روبوت بيتحكم في الإنسان عن بعد. ونروح تاني لتامي اللي أول ما يوصل للمدينة بيشوف 2 حرامية على موتوسيكل بيسرقوا عقد واحدة ست، وطبعا هو مش بيسكت، بيجري وراهم لحد ما يرجع العقد لصاحبته. ساعتها الحرامية بيتضايقوا جدا وبيجروا وراه، وهو بيهرب منهم في طريقه بيلاقي عجلة فبياخدها علشان يقدر يهرب منهم، بس فجأة بيخبط في 2 بيطلقوا بالونة هوائية ضخمة، بينضم ليهم راجل تالت وبيحاولوا يمسكوا البالونة قبل ما تطير، ولما يفشلوا الرجالة دي بتغضب ساعتها وبيمسكوه. وبيتضح بقى ان هم كانوا بينفذوا طلب شاب عايز يفاجئ حبيبته بطريقة مختلفة، بس طبعا بعد اللي حصل ده هو مش هيدفع فلوس اكيد، فهم بقى بيقرروا انهم يشغلوا تامي معاهم علشان يعوضوا عن الفلوس اللي ضاعت. وبعد شوية الرجالة دي بتودي تامي البرج كلهم عايشين فيه، والقائد اللي اسمه الزعيم بيشرح له انهم بينظموا حفلات ومفاجآت غريبة للناس. وفي نفس الليلة دي بيجي عميل يطلب منهم يتسللوا شقة حبيبته علشان عايز يعمل مفاجأة. الرجالة راحوا البيت ودخلوا الشقة في السر ونصبوا الألعاب النارية. في الوقت ده تامي بيلاقي صورة البنت الحلوة واكتشف ان هي نفس البنت اللي كان بيشوفها في القبة السماوية. وبعد ما خلصوا بيطلبوا من العميل يبلغهم رأيه، لكن بعد كده اتضح انهم اتلخبطوا في رقم الشقة وعملوا المفاجأة في مكان غلط. وفي الوقت ده صاحبة البيت رجعت واكتشفت المفاجأة، طبعا هي اتخضت من الألعاب النارية وجريت على البلكونة، وبالصدفة بتشوف تامي وهو ماشي. وفي مكان تاني مش بعيد عن المدينة بنشوف سفينة فضائية نزلت وطلع منها كان فضائي كيوت، والذكاء الاصطناعي هنا بيحذروا ان الارض موجود فيها اخطر انواع المخلوقات في الكون اللي هم البشر يا عزيزي، وكمان بينصحوا انه ما ياكلش اكل الشوارع بتاعهم. بعدها كان الفضائي ده بيروح ناحية المدينة وركب على العربيات وهي ماشية بمنتهى السهولة، وبعد كده بنعرف ان هو غير مرئي علشان كده محدش بيشوفه. وبعدها بيوصل لمعهد اريون بيقدر يتسلل لجوه، والحراس استغربوا لما شافوا الابواب بتتفتح لوحدها، وساعتها واحد فيهم من غير قصد بيخبط في الكائن الفضائي، بس الكائن ده بيمنعه انه يقع، والحارس ساعتها بيتعلق في الهواء، وساعتها بيضربوا انذار الخطر. واليزا مساعدة ايرون طلعت في اللحظة دي، والكائن الفضائي هنا اتحبس في كبسولة مصنوعة من ازاز قوي جدا، وطبعا علشان هو غير مرئي الحراس افتكروا ان النظام بس اتعطل. بعدها على طول ايرون بيجي جري على المكان وبيحط ايده على الازاز، والكائن الفضائي بيحط ايده على الناحية التانية. ولما ايرون بدأ يمشي لقى نفسه مش قادر يحرك ايده من على سطح الازاز، والكائن الفضائي هنا في لحظة مسح ذكرياته عن حادثة الحفر اللي حصلت. بعد شوية الكبسولة اتملت بالغاز والكائن الفضائي ساب ايد اريون. بعد كده بيروح للأوضة اللي فيها سبارك وبياخده، بس ليزا هنا بتلاحظ حاجة غريبة، فنظمت بعدها مطاردة بعجلات مائية، وساعتها لقت السفينة الفضائية والكائن الفضائي لقى نفسه على الطريق. وبعدها بيشوف عربية الزعيم وهي جاية فحولها، والصبح العربية بقت على سطح العمارة، والكائن الفضائي صحي وهو في أوضة القبة السماوية. وفي نفس الوقت ده الشرطة بتحاول تعرف ازاي الناس دي قدرت تركن على السطح. وتامي هنا شاف البنت الجميلة ودخل بهدوء للمبنى اللي الناس بيستقبلوا فيه طفل لابس زي كائن فضائي، وبعدها بيقدم نفسه على انه تات. وتامي هنا بيتدخل من غير ما يعرف ان الكائن الفضائي الحقيقي واقف جنبه. وبعدين شاف تارا اللي بتعلق الزينة اتزحلقت وخلاص بدأت تقع من على الكرسي، فجري بسرعة علشان يساعدها، بس الكائن الفضائي كان اسرع واستخدم التخاطر علشان يوقع البنت في حضن تامي، لكن تارا اعترضت وطلبت منه يسيبها. ولما تامي سابها ساعتها وقعت على الارض، بس بعدين عمل حركة كوكب أوراين
راين والبنت عرفته على طول، وفجأة بتقوم حريقة في المكان اللي جنبهم. تامي على طول بيحاول يطلع الأطفال بس كانوا كتير جدا ومش قادر يشيلهم كلهم. الكائن الفضائي هنا بقى بيستخدم التخاطر مرة تانية علشان يحرك الأطفال في الهواء، وتامي بعد كده شالهم وحطهم في عربيات الإسعاف. بعدين بيشوف دولاب بيولع وبيقع على شخصية خضراء صغيرة. تامي على طول جري في النار وطلع الجسم اللي كان مفتكره طفل لابس زي كائن فضائي، وعلى طول بيروح بيه على المستشفى. وهو في الطريق بيسمع صوت جاي من ورا بيقول له ما يقلقش عشان هو كائن فضائي. تامي افتكر ان الطفل بيهزر معاه، بس هو فجأة بيتنقل للكرسي اللي قدامه. ساعتها تامي بيتخض وبيفقد السيطرة على العربية وبتقع من فوق الكوبري، بس بفضل التخاطر ده العربية بتنزل تاني على عجلتها. تامي بعدها بدأ يجري بس مش عارف هو هيروح فين، وتاد بمنتهى السهولة بيظهر قدامه في الآخر، فبيهدى شوية وبيتكلم معاه. بس لما تاد جاب سيرة البشر وإنهم دمروا كوكبه وجري تاني. بعد كده تاد اكتشف إنه فقد سبارك، وفي الوقت ده أريون عرف إن سبارك اختفى وإن في كائن فضائي زار المعهد وسفينته ظهرت للمعمل، بس بقت غير مرئية ومش عارفين يفحصوها. تامي هنا بقى بيحكي لأصحابه عن الكائن الفضائي، بس طبعا محدش بيصدقه لغاية ما تاد دخل بيتهم والرجالة بيحاولوا يطردوه. بيفضلوا على كده لحد ما كسروا كل حاجة حواليهم، بس بيجي واحد فيهم بيرش تاد بسائل وساعتها وقع فقد الوعي. وعلى طول اصحابه ربطوه وبيحاولوا يستجوبوه عن سبب زيارته للارض. تاد بيقول لهم ان هو جاي في زياره عاديه، وبعدها بيطلب مساعدتهم علشان سفينته ضاعت. وبعدها تاد رتب الاوضه تاني. في اللحظه دي بقى تارا بتيجي تشكر تامي على مساعدتها في انقاذ الاطفال، وساعتها انبهرت بعدد الحاجات الجميله اللي في البيت، لان تاد خلى الزور تتفتح قبل ميعادها وخلى تارا تنبهر. بعد كده تامي بيوافق ان هو يدور مع تاد على السفينه، والرجاله هما كمان قابلوه في مجموعتهم، وبعدها بيخرجوا معاه علشان يفسحوه ويستمتعوا بوقته. أريون بقى هنا عرف إن في عالم اسمه ويليامز في أمريكا، وهو مشهور جدا بنجاحه في إيجاد كائنات فضائية. ويليامز هنا وصل للمعمل وفحص السفينة اللي لقوها، وبعدين اقترح إن هو يستخدم طيارات بدون طيار، وهم طوروها مخصوص علشان يدوروا على الكائنات الفضائية. في الوقت ده تارا بتاخد تامي لبيت بنت مريضة، والبنت ما كانتش تعرف إن تاد قريب، ولما شاف الطفلة وهي بتعاني ساعتها مسك إيد تامي، وبعدها خلاه يلمس البنت، وساعتها شاف مرضها، وشاف كمان إن البنت دي إزاي خدت سبارك وقت الحريقة وخبته في بيتها. وفجأة البنت بتقول إنها خلاص مش تعبانة، وساعتها الأم بتكون سعيدة جدا وبتحضن بنتها. وتاد هنا خد سبارك ومشوا، بس التارات بقى مش بتسيبهم وبتلحقهم، وساعتها تاد بيضطر انه يتخلى عن التمويه بتاعه. وتارا لما شافته بتتصدم. في الوقت ده ويليامز بيعرض على رجالة أريون مسدس تجميد ممكن يستخدموه علشان يمسكوا الكائن الفضائي ده، واقترح كمان ان هم يوقفوا خاصية التمويه اللي على السفينة علشان خاطر يجي بنفسه. وتاد هنا قال لبال كانت اصحابه ان زميله عارف ان البشر هيدمروا كوكبهم، وهو جه هنا علشان يدور على سبارك اللي ضاع منهم. ولما رجالة أريون هنا يشيلوا الحماية من على السفينة، تاد ساعتها بيستقبل اشارتها. وتامي لما خدوا للمعمل، ويليامز ساعتها اكتشف ان الكائن الفضائي موجود ومسكه بجهازه، بس تامي بيقدر يجي وينقذه ويحرره. بعدها تاد وصل لسفينته وطلع في الهواء وعطل الناس اللي حوالين تامي ساعتها خلاص افتكر ان كل حاجه خلصت، وبيشاور لصاحبه علشان يستعدوا ويمشوا. بس فجاه اليزا بتهجم على تامي وبتضربه، وتاد ساعتها لما شاف صاحبه في خطر رجع تاني للارض وجري علشان يساعده بسرعه. وساعتها شاف إليزا بتدخل حديدة في صدر تامي، وكان الفضاء على طول جري على صاحبه وبدأ يشاركه قوته، بس إليزا بتضربه بمسدس التجميد، وبعدها الحراس بيشيلوا الكائن الفضائي. بعد فترة تامي بيرجع لوعيه، وفي الوقت ده تاد بيكون مربوط جوه كبسولة زجاجية، وبيبدأوا بقى يفحصوه ويعملوا عليه تجارب. وأريون ساعتها بيبقى عايز يعرف سبارك فين، بس الكائن الفضائي بيرفض يديهوله. وتاد هنا عمال يتعذب رغم اعتراض ويليامز. وتامي هنا لما راح المستشفى ورغم كل التوقعات الطبية خف بسرعة، وجرحه الخطير اتلم قدام صحابه اللي هم مروحين البيت بيقتنعوا خلاص إن تاد مشي. وفجأة بتيجي عربية تقطع عليهم وفيها نفس المجرمين اللي تامي قابلهم لما وصل المدينة. المرة دي خطفوا طفل وناويين يسرقوا عربيتهم كمان، بس تامي بيرفض بقى ينفذ طلباتهم، وقدر بقوته المكتسبة من الكائن الفضائي إنه يهزم كل المجرمين. ومن اليوم ده بقى تامي بدأ يختبر قدراته الجديدة، وساعتها عرف إن تاد هو صاحب الفضل فيها وقرر يشاركها معاه. وفي المعمل هنا العلماء استخرجوا مادة خاصة من دم الكائن الفضائي، وبعدها بيحقنوها في عروق أريون اللي بيحس بالألم، والألم ده بيحس بيه الكائن الفضائي برضه. وتاد على طول كسر الكبسولة وفرق الحراس، بس أريون بقى هنا بيرجع أقوى من الأول بكتير. ومن المكان بقى اللي تاد كان محبوس فيه وصلت إشارة لكائن فضائي تاني، وإليزا هنا بعدها بتروح تتأكد وشافت تامي وتارا. وتامي هنا اكتشف جهاز الكائن الفضائي اللي كان مسجل فيه رسالة فيديو لقادة الكوكب بتاعه. تاد بيكون شرح في الرسالة إن مش كل البشر وحشين، وبيأكد عليهم إن في ناس كويسة وقلبهم طيب ومستعدين كمان يضحوا بحياتهم علشان ينقذوا العالم. وتاني يوم أريون بيأمر بالقبض عليهم. بعدها أريون أدرك إن قدرات الكائن الفضائي دي اتنقلت لتامي، فبينزل يهجم عليه وبيضربه بنفسه. وفي وقت القتال سبارك بيقع من جيب تامي،
وساعتها تارا جريت علشان تساعده، لكن إليزا بتجمدهم هما الاتنين، وأريون ساعتها بيقدر ياخد سبارك وهما الاتنين كمان بيتاخدوا، بس في العربية بيفكوا التجميد وبيقدروا يحرروا نفسه. وتامي هنا بيقول له تارا إنه شاف تاتو هو أسير وقرر إنه لازم ينقذه. بعدها أريون لما شغل سبارك طلع حشرات من الأرض، وواحدة من أحياء المدينة هنا ولعت من كل ناحية، ورجال الأطفاء ما قدروش يوقفوا حريقة بالحجم ده. تامي ساعتها وهو جاي بيساعد الناس خبط في بنت غير مرئية، أول ما شافها عرف على طول إن هي الطفلة اللي أنقذها، وبنعرف إن هي كمان بتتمتع بقدرات تات، وبمنتهى الصعوبة قدروا يسيطروا على الحريقة. وتاني يوم ويليامز بيكلم تامي لما أدرك إنه بقى جزء من الجريمة، وبيقول له بقى إن تات بينقلوه بره المدينة في شاحنة، وتامي على طول بيروح يطردها، وإليزا حاولت توقفه بس قاومها، وويليامز هنا وهو بيحاول يحرر تات الشاحنة بتتقلب، وتات ساعتها وقع جنبه وتامي نزل جنبه، وأول ما ايديهم لمسوا ايدين بعض ساعتها طلعت شرارة، وتامي عن طريق التخاطر بيشوف مزرعته وهي بتولع بسبب الغاز اللي اتسرب لسطح الأرض. وتامي ساعتها اعترف إنه فشل في الحفاظ على سبارك، وهما بيتكلموا هنا مش بيلاحظوا إليزا، بس ويليامز بيشوفها وبيضربها على دماغها، بس هي بتقدر تضرب العالم بالنار وبتاخدهم تحت تهديد السلاح. بس بعدين عربية الزعيم اللي تارا جابتها خبطتها، وتامي وتات بعدها بيحاولوا ينقذوا ويليام، بس خلاص قوتهم بتكون خلصت والعالم خلاص مات. بعدين بنكتشف إن تات فقد ذاكرته، وتامي ساعتها بيقترح إنه ياخده للمعمل اللي فيه سفينته علشان السفينة أكيد مجهزة وممكن يعالجوا هناك. ووقت ما الأصدقاء بيشغلوا الحراس تامي وتات هنا طاروا للمعمل في بالونة هوائية، وبعدها تسللوا المبنى اللي واجههم فيه روبوت بتتحكم فيه إليزا، وتامي وهو بيحارب الروبوت بيرمي تات ناحية السفينة، وتات بعدها بيقدر يستعيد قوته وكمان ذاكرته، بس إليزا بتبقى رمت قنبلة في السفينة اللي انفجرت ورمت تات بره، بس هو ما بيحصلوش حاجة وبيروح يساعد تامي، ومع بعض بيقدروا يهزموا الروبوت وإليزا كمان بمنتهى السهولة. وبعدين تات جري جوه السفينة اللي بتولع، وبعدها طلع في مركبة صغيرة ناحية المنجم، وهما بيحاولوا يتفادوا الغاز اللي بيولع واللي عمال ينفجر من تحت سطح الأرض. وتامي هنا بيحاول يرجع سبارك علشان يوقف الحفر، بس أريون بقى طلع علشان معركته الأخيرة، وساعتها تات وتامي اتحدوا من تاني، بس للأسف هما مش بيقدروا على أريون علشان بقى قوي جدا. بس تات بعدها بيشغل جهاز وبيخبط بيه جهاز الحفر، الجهاز ساعتها اتقلب في الهواء وكسر الأعمدة، ولما وقع على سطح المبنى كل حاجة انهارت، وأريون هنا اترمى واتدفن تحت الصخور. وتات بعدها مسك سبارك وركب المركبة الصغيرة وهربوا من النار. وتاني يوم الأخبار بتقول إن الحريقة سببها معمل أريون اللي خلاص اتقفل للأبد، وبعدها الأصدقاء بيودعوا تات، وتامي هنا بيحضن صاحبه وهو بيعيط، وتات هنا بيفكرهم إن الناس لازم يعتنوا بكوكبهم. وبعد ما تصوروا سيلفي الوداع طار ورجع تاني لكوكبه. ولحد هنا عزيزي بيكون خلص الفيلم. لو عجبك ما تنساش ترزع على كلمتين وتقول في الكومنتات عايز فيلم المرة الجاية.